قيوم، يا واجد يا ماجد يا واحد يا صمد، يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر، يا أول يا آخر، يا ظاهر يا باطن، يا والي يا متعال، يا بار يا تواب، يا متقي يا عفو يا رؤوف يا أحد، يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام، يا مقسط يا جامع يا غني يا مغني، يا مانع يا ضاري يا نافع يا نور، يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث، يا رشيد